بكم. أنا الأستاذ أحمد الطيف في مقطع موجه لتلاميذ البكالوريا آداب. هذا المقطع سنخصصه للحديث عن كيفية مراجعة شعر الحماسة بين ظفرين. كيف أدرس شعر الحماسة؟ ما هي محاور الاهتمام التي علي أن أركز عليها في دراستي لهذا المحور؟ كل هذه الأسئلة ستجدون الإجابة عنها في هذا المقطع بإذن الله. قبل الشروع في المقطع أذكركم بضرورة الاشتراك بالقناة والضغط على زر سبسكرايب أبوني أسفل هذا، إذن ذلك الزر باللون الأحمر، قصد دعم هذه القناة ونشرها بين التلاميذ، فأنت لا تحتاج إلى دروس خصوصية ما دمت معي بإذن الله. إذن كما قلنا، الحماسة وما أدراك ما الحماسة محور ليس بعسير، محور سهل، لكن البعض الآخر يرى أنه صعب، في حين أن هذا المحور يعد من أسهل المحاور وأكثر المحاور التي يسند فيها العدد. لماذا؟ لأنك إن اتبعت هذه الخطوات وركزت على هذه المحاور التي سنذكرها في هذا المقطع فإنني أضمن لك النجاح بإذن الله. استمع إلى هذا المقطع جيدا واعمل بكل ما قيل فيه من نصائح، وبإذن الله سيكون النجاح حليفك. دعونا نشاهد هذا المقطع، تفضلوا. محاور الاهتمام في شعر الحماسة. أولا، علينا أن ندرك مفهوم الحماسة لغة واصطلاحا، ثم أن نتبين إطارها التاريخي، أي الفترة التاريخية التي ازدهرت فيها هذه القصائد الحماسية، وتحديدا في أواخر حكم الدولة الأموية وبدايات الدولة العباسية، أو بالأحرى في القرنين الثالث والرابع للهجرة، حيث خاضت العرب جملة من الصراعات مع بقية الحضارات المجاورة لها، مما خلف إذن نوعا من الحمية العربية التي زرعت في أنفس الشعراء، مما دفعهم إلى الإبداع في هذا الصنف من الشعر. كذلك الإطار النظري، رغبة الشعراء في ماذا؟ رغبة الشعراء في التجديد ورغبتهم في خلق قصيدة حربية حماسية مستقلة إلى حد ما. كذلك علينا أن ندرس الأغراض التي اتصلت بها الحماسة. ما معنى هذا؟ أي أن ندرك أن بعض النقاد قد صنفوا الحماسة باعتبارها موضوعا شعريا مبثوثا في الأغراض الأساسية التي برعت فيها العرب، كالمدح والفخر والرثاء والهجاء. أما البعض الآخر فقد اعتبر الحماسة غرضا مستقلا، وقد صنفها أو بوب بعض النقاد بعض القصائد بوبوها تحت ما يسمى بالحماسيات، كما هو الشأن بالنسبة للخمريات عند أبي نواس والغلمانيات وغيرها من الموضوعات الشعرية الأخرى التي كانت مبثوثة في أغراض عامة، ثم إذن خصت بدواوين مستقلة كحماسة أبي تمام. طبعا الشعراء الثلاثة الذين سندرسهم على التوالي، أبو تمام، أبو الطيب المتنبي، وابن هناء الأندلسي، كتبوا وبرعوا في الحماسة. هذه الحماسة كانت في غالب الأحيان مبثوثة في الأغراض الأساسية، فاشترك الشعراء الثلاثة في بث الحماسة في القصائد المدحية، واشتركوا كذلك في المرثيات، فكانت المرثيات أو المراثي تتضمن حماسة بصيغة إبداعية. أما بالنسبة للفخر والهجاء فقد اختص بهما الشاعر أبو الطيب المتنبي، وهذين الغرضين برع فيهما هذا الشاعر، وضمنهما أبياتا حماسية بل ومقاطع حماسية ذات جودة عالية.
هذا بالنسبة للأغراض، أي أنك كي تفهم الحماسة عليك أن تفهم كذلك الغرض العام الذي تكتب فيه هذه القصائد. كذلك كي تفهم محور الحماسة عليك أن تدرك الخصائص الفنية للقصيدة الحماسية. والخصائص الفنية للقصيدة مشتركة وقد سبق وأن درسناها منذ السنة الأولى ثانوي، لكن عليك أن تتبين الخصائص الفنية للقصيدة الحماسية على حدة. ما هي هذه الخصائص الفنية التي تختص بها القصيدة؟ دعونا ننظر إليها في هذا الرسم. الخصائص الفنية للقصيدة بصفة عامة والقصيدة الحماسية كالتالي: أولا، علينا أن ندرس بنية القصيدة. ثانيا، الصورة الشعرية. ثالثا، إيقاع القصيدة. رابعا، المعجم. خامسا، اللغة والأسلوب. دعونا ننظر في بنية القصيدة. عندما ندرس القصيدة علينا أن ندرس بنيتها، أي هيكلها. وهيكل القصيدة إما أن يكون هيكلا تقليديا كما رأيناه في المعلقات مع طرف بن العبد وغيره من الشعراء الجاهلية الذين خصوا القصيدة ببناء معين يفتتح بوقفة طلالية، ثم يردف بنسيب، ثم برحلة وراحلة، ثم بغرض. هذه البنية التقليدية للقصيدة. أو أن تكون القصيدة ذات بنية حديثة كما فعل مثلا أبو الطيب المتنبي في جل قصائده التي افتتحها بمطلع حكمي. هذه هي ميزة هذا الشاعر، وسننظر هل هنالك تقليد أم تجديد وتحديث في بنية القصيدة. الصورة الشعرية. ندرس الصورة الشعرية من النواحي التالية. أولا، صاحب الصورة أو ما سميناه بالمصور: نوعها، مصدرها، ميزتها وخصائصها. صاحب الصورة أو المصور. عادة سندرس صورة الممدوح إن كانت القصيدة مدحية، أو المرثية إن كانت القصيدة رثائية، أو الذات أي الأنا إن كانت القصيدة فخرا، وإن كانت هجاء فإننا سندرس صورة العدو أو صورة مثلا كافور الإخشيد في قصائد أبي الطيب المتنبي. كذلك الصورة تعلقت بالجيش وبالحرب وبالعتاد والعدة وغيرها من المكونات الأخرى. الصورة الشعرية إذن شملت عناصر مختلفة. نوع الصورة الشعرية علينا أن نتبين: أهي تشبيه؟ أهي استعارة؟ أهي حقيقة أم مجاز؟ أهي كناية أم رمز أم غيرها؟ فعليك أن تتبين نوع الصورة الشعرية بدقة. إن كان تشبيها أهو تشبيه تام، أهو تشبيه مقلوب، هكذا دوالي. بالنسبة لمصدرها عليك أن تتبين مصدر الصورة الشعرية: أهو الواقع أم الخيال؟ ما هو المعجم المعتمد في التصوير وغيرها. ميزات الصورة الشعرية وخصائصها: أن الصورة الشعرية تتسم بالجدة والطرافة؟ هل تتسم بالتقليد؟ هل تتميز بالمبالغة والغلو؟ أم تتميز بالبعد وعدم المناسبة والوحشية؟ واضح، وهذا عيب نجده عند الشعراء الثلاثة في بعض المواضع التي سنحددها إن شاء الله في المقاطع المقبلة. نمر الآن إلى العنصر الثالث من عناصر الخصائص الفنية للقصيدة الحماسية، ألا وهو الإيقاع، وهو عنصر أساسي ومهم علينا أن ندرسه بكل عناية وبكل دقة. الإيقاع كما نعلم خارجي وداخلي. الإيقاع الخارجي علينا أن ندرس مكوناته: البحر، القافية، الروي، التصريع، الترصيع وغيرها من المكونات الأخرى. بالنسبة للبحر علينا أن نتبين: أهو بحر خفيف؟ أهو بحر ثقيل؟ هل يتلائم القصيدة الحماسية أم لا؟ القافية أو الروي، وهنالك من يفرق بينهما وهناك من يجعلهما معا، وفي مقطع مقبل إن شاء الله سنقوم بتخصيصه للإيقاع وسأبين لكم هذه الفوارق بينهما. أهو روي موحد أم هو غير موحد؟ هل أنه منوع الحرف المستعمل في الروي؟ وهكذا دواليك. التصريع هو البيت الأول أو مطلع القصيدة الذي يشترك فيه الصدر والعجوز في نفس الحال.
الحرف، والترصيع هو أن تكون كامل القصيدة مشتركة في نهاية الصدر والعجز. الإيقاع الداخلي طبعا يتكون من العناصر التالية: أولا جرس الحروف، ما هي الحروف المتواترة في القصيدة، المحسنات البديعية التي درسناها في السنة الثالثة، آداب كالسجع، الجناس، الطباق والمقابلة. إذا هذه المحسنات البديعية إن نسيتموها طبعا يمكن العودة إلى قناتي على اليوتيوب وستجدون هذه الدروس في هذه الأيام إن شاء الله. بالنسبة للأساليب الإنشائية كذلك عليك أن تتبين الأمر والنهي، الاستفهام والتعجب، المدح والذم والقسم، وهي موجودة على قناتي بكل تفصيل، الترديد، التشطير وغيرها من المكونات الأخرى التي تشكل الإيقاع الداخلي. طبعا دراستنا للإيقاع لن تكون دراسة الإيقاع في حد ذاته فقط، وإنما كذلك أن نبين دوره في منح البعد أو المنح الحماسي للقصيدة. بعد ذلك إذا نمر إلى العنصر الرابع أو المكون الرابع من مكونات القصيدة أو من الخصائص الفنية للقصيدة، ألا وهو المعجم. كيف ندرس المعجم؟ ندرسه من حيث نوعه. ما معنى نوعه؟ أي نتحدث عن معجم الحرب، معجم الطبيعة، معجم القيم، معجم الأسلحة، كلها إذن علينا أن نحدد ما هي المعاجم الحاضرة في هذه النصوص الحماسية. هذه المعاجم هي تقليدية أم حديثة؟ العنصر الأخير من الخصائص الفنية للقصيدة أو من بنية القصيدة أو الخصائص الفنية للقصيدة هو اللغة والأسلوب. علينا أن ندرس اللغة من حيث الوضوح والدقة في التعبير. هل أن هذه اللغة غامضة وعسيرة الفهم؟ الجمالية والتزويق، هل هي لغة عادية بسيطة أم هي لغة منمقة مزخرفة مزركشة؟ الصيغ الصرفية وتواترها في هذه اللغة، هل أنها لغة تقوم على صيغ المبالغة، صفات المشبهة، أسماء التفضيل، الأفعال، هكذا دواليك. ثم المراوحة بين الأساليب الإنشائية والخبرية. طبعا الأساليب الإنشائية درسناها سابقا، أما الأساليب الخبرية فإنه علينا كذلك أن نتبينها، وهي الخبر المثبت والخبر المنفي. وهذا الخبر المثبت ابتدائي طلبي إنكاري، وتجدون التفصيلات لهذه طبعا الخصائص في قناتي على اليوتيوب. اكتبوا إذن الخبر والإنشاء وتابعوا تلك الحصص، ستستفيدون بإذن الله. إذن هذه هي الخصائص الفنية للقصيدة الحماسية التي علينا أن ندركها ونتبينها عنصرا بعنصر، وأن نحفظها لكل عنصر أو لكل خاصية من هذه الخصائص شاهدا معبرا منذ أول السنة كي تتميز وتتمكن من النجاح بإذن الله بامتياز. فإنه عليك أن تبدأ العمل من اليوم، من الآن. حاول أن تجمع شاهد لكل خاصية من هذه الخصائص وتبدأ في حفظه، بدل أن تحفظ تلك الأغاني وتلك المبتذلات بين ظفرين. حاول أن تسجل صوتك وأن تسمع قصائد، أبيات شعرية بصوتك، وتكون أبيات معبرة مختارة حسب ذوقك، وبإذن الله سوف إذن تنال النجاح بيسر. وإن أردتم أن أصوغ لكم أو أن أختار لكم شواهد دقيقة تدل على كل عنصر من هذه العناصر أو كل خاصية من هذه الخصائص، فاكتبوا لي تعليقا وسأحاول توفير ذلك في القريب العاجل. نعود إذن إلى الرسم العام أو محاور الاهتمام العامة. رأينا مفهوم الحماسة، رأينا الأغراض التي ينبغي أن تتصل بها، ورأينا الخصائص الفنية للقصيدة الحماسية. الآن علينا أن ندرس كذلك المضمون أو المعاني الحماسية. عندما نتحدث عن المضمون فإننا نتحدث عن ما رغب الشاعر في كشفه والدفاع عنه في هذه القصيدة. ما هو الغرض من كتابة هذه القصيدة؟
في الغالب نجد الشاعر يمجد القيم ويعدد الخصال، نجده يعدد الخصال الحربية، الخصال الأخلاقية، الخصال الخلقية، ويتغنى بمعنى الفتوة. كذلك نجد الشاعر يدعو الإنسان للاقتداء والاهتداء بالممدوح، واضح، والإعلاء من شأنه باعتباره هو إذن حمال للقيم الحميدة وللخصال، واضح. إذن هذا هو ما يمكن أن نتبينه في المعاني، وإن شاء الله في الملخص موجود على اليوتيوب كذلك فيه أجوبة عن هذه الإشكاليات. التجديد والتقليد. في دراستنا للقصائد الحماسية علينا أن نركز أيضا على مسألة التجديد والتقليد. ما معنى؟ هل أن شاعر الحماسة مثلا أبو الطيب المتنبي أو ابن هانئ الأندلسي قد جدد وثار على القصيدة التقليدية، أم قلد وحاكى وإذا أحيا القصيدة التقليدية؟ طبعا سنجد التقليد والتجديد، وأنت عليك أن تميز ذلك. من الإشكاليات الأخرى أو المحاور التي علينا الاهتمام بها في دراستنا للشعر الحماسة هي مسألة حضور الذات. وحضور الذات اختص بها أبو الطيب المتنبي، وهذا يؤدي بنا إلى فكرة أخرى أو محور آخر من محاور الاهتمام في شعر الحماسة، ألا وهو الاختلاف والائتلاف بين الشعراء، فيما اختلف الشعراء وفيما ائتلفوا، وهذا موضوع تداول إذن متداول وقد حضر هذه السنة 2019. الاختلاف بين الشعراء على المستوى المذهبي، على المستوى الجغرافي، على مستوى الصياغ والتراكيب وغيرها، وكذلك هنالك ائتلاف على مستوى الشكل أي الخصائص الفنية أو كذلك الخصائص المضمونية. سندرس الحماسة كذلك على مستوى التاريخ والإبداع. التاريخ باعتبار شعر الحماسة شعر يؤرخ للحظات تاريخية، وكذلك الإبداع باعتباره شعر إبداع، مما يؤدي بنا إلى محور آخر من محاور الاهتمام، ألا وهو الصنعة والطبع. عندما نتحدث عن الصنعة فإننا نتحدث عن التكسب، مسألة التكسب في الشعر. فهل أن الشاعر إذن قد قام بماذا؟ قد قام بكتابة القصيدة من أجل التكسب، أم فقط هي مجرد إبداع؟ طبعا سنجد أن شعر الحماسة شعر تكسب وكذلك شعر إبداع. فالمتنبي على سبيل المثال قد كتب قصائده المدحية والحماسية التي يخاطب فيها ممدوحه بالأساس سيف الدولة، كان غرضه وهدفه الأساسي من ذلك كله هو نيل منصب في الدولة، وخاصة طموحه لنيل ولاية من الولايات، ولجوءه إلى كفور الإخشيدي خير مثال وخير دليل على مسألة التكسب والصنعة في شعر الحماسة. أما الطبع فباعتبار الشاعر إذن يصوغ شعره بكل إبداع وبشيء مطبوع فيه، ونحن نعلم أن الشعراء الثلاثة كانوا من حافظي الأشعار، كانوا من أهل اللغة، كانوا أيضا مثقفين وإذن بارعين في الاستماع وفي النقد وفي الكتابة الشعرية، وهذا ما يؤهلهم إلى كون الشعر عندهم طبع وكذلك صنعة وزخرفة. هذه هي أهم المحاور التي علينا أن نهتم بها في دراستنا لشعر الحماسة. هي محاور متعددة نعم، لكن في دراستك للقصيدة أي قصيدة من هذه القصائد عليك أن تنظر في كل هذه الإشكاليات. نعم، حاول عند تحليلك لقصيدة من قصائد الحماسة أو عند تحليل أستاذك لهذه القصائد أن تتبين كل هذه المحاور وأن تنظر فيها. ارسم الرسم على ورقة وأجب عنه بعد تحليلك لكل نص من النصوص المبرمجة بالمحور، وكذلك أنصحك بالعودة إلى الدواوين الأصلية واختيار بعض القصائد
وانتقاء شواهد إذا تدعم بها كل فكرة من هذه الأفكار، ثم ما علينا إلا التطبيق وما علينا إلا الإنتاج. وفي قادم الأيام إن شاء الله سأخصص لكم حصصا للإنتاج الكتابي. أرجو التوفيق للجميع. طبعا أرجو منكم نشر هذا المقطع ودعوة أصدقائكم لمتابعتنا وللاشتراك بالقناة كي نواصل العمل ونواصل الاجتهاد من أجل نجاحكم. شكرا لكم. تحيات الأستاذ أحمد الطيف. بالتوفيق للجميع. من يرغب في الإجابة عن سؤال يدور بخاطره فليكتبه أسفل هذا الفيديو وسنجيب عنه بإذن الله. شكرا لكم. بالتوفيق وإلى اللقاء.